Walking in the center of Algiers, as you can see, there's so many people going and back. Everyone is so sexually frustrated. Like every single guy that passes by is staring and throwing ميزو، هذه وش راهي حابة تقصد يرحم باباك؟ أرجونا راهم يقولوا باللي هذه مغتربة، واقيل جات من ماريكان، وهي راهي تقول باللي الجزائر ما كاش فيها لامان و les gens تاوعها والرجال تاوعها كامل مكبوتين جنسيا وراهم يتبلاو فيها ومنا حقروها، حنا عدوانيين، راك فاهم؟ ما لقاتش راحتها يعني. هي على كل حال عندها الحق شوية، القهويين تاوعنا يديروها، بصح ما فهمتش علاش قلبي ما ارتاحلهاش، même l'anglais تاعها ماشي كيما تاع الفيلمات. اه، في هذه والله ما على بالي. آه، مالا سنعود بعد قليل، انتظرونا. Passionate about it and it's what I do Your all the passions time. seem لقد عدنا. روحي لهنا مع الراسة تاعك، حبيتي ديري الفتنة؟ شوف passeport تاعي ماك، هذا واقيل ماشي تاع الامريكان، امريكانية تحوش لي بوط يا خويا. استغفر الله.